بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. يا حيدر يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم يا حيدر يا مظلوم يا مظلوم يا مظلوم صيح نودعيش أحبابك برمضان يا واليه ما كمليش بها الصيام وجانا تبجاليه يتفارقيش أيتام ما غرك بعد يحميه يطلقيش الدنيا هذه وانت زاهد بيه يطلقيش الدنيا هذه وانت زاهد بيه اسمك عنا نصيح يا عم الحبل يا شفيع الذنوب نلمس ماكم الأرض تنعاس وحدك السمن الأرض تنعاس وحدك السمن يا حيدر الشعر داخل الجحاشي يا للأسف الناس باعدني نبدل يا ريتك نشف كل همك الأمة ينف الواهد ما حد عرف شخصيتك وتضحيتك ايش معناها دمك نزل حتى انت يا الوالد صون دماه دمك نزل حتى انت يا الوالد صون دماه من طحن يا حيدر انشق العلم يا كرامة الأمة ظلت ساقيم كل من يتسر مولا ينهدم كل من يتسر مولا ينهدم يا حيدر سمعنا صوتك يا المرتضى يا خلصت عمرك عطاء بلا ثمن ما حد رضى أنصاف ما عند الخلق يا أبو الحسن والمبغضى كل همها تليق الملاحم والفتن وتعارضى نهجك تريد العود من هذي الوثن وتعارضى نهجك تريد العود من هذي الوثن ولأن أنت أنت بالدين الوهم زلزلت الأرض من تحت القدم لأنك يا علي صاحب كرم لأنك يا علي صاحب كرم يا حيدر الشعر داخل جحاشي تشميش المنتي غض الجهل وغاضي كانت أميس فتهتد وكانت تعيش بغابه قامت تعيش بيدك خلاص الأمة تفتح بابها وكل الرجيس بيدك يا حيلك تلمعي أسبابها وكل الرجيس بيدك يا حيلك تلمعي أسبابها مرة راحت بالشمس حتى الظلم بالفجر والأمة تبقى